السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة هنشوف الغسالة دي فريش 5 كيلو. فيها مشكلة، المواتير بتاعتها بتزن، الموتورين سواء العصر أو الغسيل الاتنين بيزنوا، بيعملوا صوت زنة. فهنفك الظهر دلوقتي مع بعض ونشوف هنعمل ايه. طيب كده يا جماعه احنا بنفك المسمارين، ده مسمار اهو وادي مسمار ماشي. هنفك المسمارين دول وهنشوف دلوقتي بعد ما نفكهم. طبعا انا فاكر ده قبل ما ابتدي هفك ده وهنشوف الضوافر دي هتفك ازاي. هنخرج الغطا كده اهو، ندوس على الضفر ده كده لجوه، نسحب، طلع ده اهو. اللي بعده ندوس عليه، طلع اهو زي ما احنا شايفين اهو. كذلك الناحيه التانيه بندوس بيطلع معانا اهو اهو كده، بدأت تطلع اهو. هندوس عليها لتحت زي ما احنا شايفين، بدوس لتحت اهو اهو كده الغطا ده اتفك اهو. كده يا جماعه زي ما احنا شايفين المكثف بيتشد كده اهو. المكثف بس بيبقى داخل محطوط كده زنق في مكانه تمام اهو. المكثف بيطلع، المكثف ده ضارب اهو. طبعا احنا شايلين الفيشه، اوعى تحط الفيشه ده ممكن يكهربك تمام. الحاجات الضاربه دي، المكثف ده اهو 10 سلكتين الصفر يلو الاصفر، وخمسة بلاك والبراون، والسلكتين التانيين اللي هما البني والاسود. هنشوف دلوقتي نغير مكثف العشرة تقريبا معانا، وهنجرب دلوقتي نشوف حلة الغسيل. المكثف الخمسة بتاع حلة العصر. طيب كده يا جماعة احنا ركبنا سلكتين اهو، ده مكثف 10 ماشي مشتريينه، وبنجرب بيه الحلة بتاعت الغسيل. طبعا الحلة بتاعت قلنا الحلة بتاعت العصر هو مكثف الخمسة اللي قدامنا اهو اهي. ده 10، ده 5. 5 ده بتاع حلة العصر، ال10 بتاع حلة الغسيل. احنا ركبنا ال10 وهنجرب دلوقتي الغسالة. كده الغسالة اشتغلت الحمد لله، كده الموتور سليم مفيش أي حاجة كده. طيب ده مكثف 5 يا جماعة اهو ماشي. ثواني، احنا كده وصلنا في جنب من الجناب اهو تمام. طبعا لو في ترملة يبقى أفضل نوصل بدل من اللي احنا عاملينه ده. مفيش ترملة، بنوصل السلك زي ما احنا شايفين كده على جنب من الجنبين، وتوصل التانية في الطرف التاني مثلا ده او ده. لكن ما ينفعش اوصلها هنا ماشي، يتوصل في الجنب الشمال، واحدة هنا واحدة هنا، عشان ما ينفعش اوصل هنا الفردتين جنب بعض هنا. بعد كده اللي فرق مش اللحام. احنا هنوصل دلوقتي فردة هنا لان حاليا مفيش ترمل. هنشوف دلوقتي نوصلها ازاي اهو. هندخل الفردة كده اهو، ربطنا السلك. هنجرب الاول كده السلك اتربط، ممكن نلف عليه شريط اللحام على كده. نحط الفيشه ونجرب. طبعا ما ينفعش ان انا ايدي تيجي على الاسلاك وانا بجرب، او يبقى في ميه او حاجه، لازم ابعد عن اي حاجه. كده موتور العصاله العصاره مش العصاره شغال لان المفتاح ده بايظ ما بيفصلش. طبعا احنا لو فصلنا كده هو وقف اهو اهو. فرامل كده اهو، الباب بتاع الفرامل اهي تمام. فكده احنا خلصنا ده، والغساله كنا احنا مركبين لها برده مكثف اهي الحمد لله شغاله معانا. طبعا احنا جربنا دلوقتي يا جماعه، هنبتدي نلف شريط لحام على السلك. طبعا لو معناش مكرونه، ما معناش عازل للترامل، طبعا مفيش مشكله، بنلف كده شريط لحام كويس اهو. كده كده احنا رابطين كل سلكه في مكانها، مفيش سلكه هتروح في المكان التاني خلاص اهو. ممكن تعدي شريط اللحام كده كمان زائد امان اهو. كده كل سلكه بقت في ناحيتها، وكل مكثف يعني ده بتاع الغساله وده بتاع العصاره. دايما بتاع الغساله بيبقى كبير، بتاع العصاره بيبقى حجمه صغير. احنا برضو بنتاكد منين؟ احنا هنا لو جينا بصينا حله العصر بتبقى اقل حجمها في اللترات، فعشان كده يعني هنا 48 لتر ده حله الغسيل، 30 لتر حله العصر. لو الاتنين قد بعض ممكن تلاقي المكثف ده كبير بتاع العصر. يعني ممكن في بعض الغسالات بس موديلات اجنبيه بتبقى حله العصر كبيره زي حله الغسيل، بس ده في النوادر يعني. اما الموديلات اللي هنا كلها بنسبه 90% لازم المكثف اللي هنا بيبقى صغير، اصغر من مكثف موتور الغساله تمام. كده هندخل المكثفين جوه كده، حطيناهم في كيس اهو، ربطنا الكيس عمال تفرفش. ممكن نحطهم كده اهو، هما كده كده مش هيتحركوا من مكانهم. هنبتدي نقفل الغطا زي ما هنشوف دلوقتي.
اعرف ان حد عم قليل يصورك ويختم بيك. طيب كده يا جماعه هنحط في 3 ضوافر تحت اهم بلاستيك، هينزلوا في اماكنهم. 1 2 3 تمام. وهنبتدي ندخل ده في مكانه اهو، ندخل ده اهي. كل ضفر هتدوس عليه هيبتدي يخش في مكانه زي ما احنا سامعين كده كده كده. بس كده نربط المسمارين اللي هنا، يبقى كده خلصنا. ربطنا المسمارين. غسالة فريش 5 كيلو. متنساش لو عجبك الفيديو لايك وشير واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.